السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنحل مع بعض النهاردة إن شاء الله تمارين على كلمات الوحدة الثامنة. رقم واحد: We saw a film being made by a famous space today. Player, shop, director, customer. الإجابة هتبقى director يعني مخرج، وليها معنى تاني يعني مدير، وليها نطق تاني كمان اسمه director. ممكن نقولها director أو director. We saw a film، شفنا فيلم being made كان بيتعمل by a famous director بواسطة مخرج مشهور today النهاردة. نخلي بالنا كمان كلمة famous مش famous يعني مشهور، famous مش مس، تمام. برضو نخلي بالنا ان being made هنا حالات حذف ضمير الوصل. طيب يا مستر احنا خدنا حالات حذف ضمير الوصل، مفيش حاجة اسمها being made. خدنا يا اما نشيل ضمير الوصل فقط في حالة المفعول به، او نشيل ضمير الوصل والفعل اللي بعده نحط له اي ان جي لو في حالة المبني المعلوم، فاعل مبني المعلوم، او في حالة المبني المجهول بنسيب على طول التصريف الثالث. طب انهي حالة فيهم دي؟ ببساطة دي حالة المبني المجهول، ولكن المبني المجهول اللي كان موجود كان ماضي مستمر، فلازم يكون في being. يعني الجملة دي كان اصلها ايه؟ كان اصلها which was being made، يبقى we saw a film which was being made. ماضي مستمر مبني المجهول، فلما انا اخفف ضمير الوصل واحذفه بحذفه بالverb to be اللي بعده، تمام، طبقا للقاعده اهو فضل معايا being made. امتى بقى هحذف ضمير الوصل والverb to be ويتبقى معايا التصريف الثالث فقط؟ يبقى لما يكون في ايه؟ في حاله المضارع البسيط او الماضي البسيط، تمام كده. رقم اتنين: The company needed help with its advertising so they asked a space to work with them. Consultant, producer, spectator, protector. الإجابة هتبقى consultant. يبقى الشركة احتاجت المساعدة في الإعلانات بتاعتها، لذلك هم إيه طلبوا من مستشار أن يعمل معهم. consultant يعني مستشار، وجاية من الverb consult يستشير. طبعا كلمة spectator يعني مشاهد، producer يعني منتج، protector يعني حامي protector. رقم 3: Most planes can land in any type of weather because the pilots can use space. Phones, radar, laser, photography. يبقى الإجابة radar. يبقى معظم الطائرات يمكنها أن تهبط في أي نوع من أنواع الطقس، في أي نوع من الطقس، لأن الطيارون يستخدمون أو يستطيعون أن يستخدموا الرادار. رقم 4: My cousin is a or an space and works in the laboratory of a big company that makes medicine. Electrician, politician, technician, musician. خلي بالك كلمة technician يعني فني، مش شرط يبقى كهربائي وكده، لا ممكن يشتغل ممكن يكون عالم، يعني عالم في الفضاء مثلا وبيشتغل بإيده، بيروح يصلح الايه المركبة الفضائية او اي قطعة تالفة في المركبة الفضائية. هنا بقى هو technician فني، يعني uses his hands، تمام، in maintaining or repairing something، تمام. يبقى هنا الإجابة هتبقى technician. وطبعا الفني جاية في بالي ان هو واحد فني كهرباء، فني ميكانيكا، فني، لا الفني اي واحد يتعامل مع الآلات، تمام. يبقى هنا ابن عمي هو ايه؟ فني ويعمل في ايه؟ في معمل لشركة كبيرة والتي تنتج الأدوية. رقم 5: We learned how to measure energy in our space lesson today. History, geography, maths, physics. طبعا إجابة تبقى physics، تمام. احنا اتعلمنا ازاي نقيس الطاقة في درس العلوم او درس الفيزياء النهاردة. رقم 6: The space for this company game don't work. Can I try yours? Sockets, controls, wires, machines. طبعا إجابة هتبقى controls يعني أجهزة التحكم، قصده دراعات البلاي ستيشن مثلا. يبقى أجهزة التحكم للعبة دي لا تعمل. ممكن أجرب بتاعتك yours يعني قصده your controls yours. رقم 7: The children were spaced to find a poisonous snake in their tent. Horrified, pleased, fantastic, interesting. طبعا إجابة horrified يعني خائف. يبقى الأطفال كانوا إيه؟
خائفين مرعوبين لأنهم شافوا أو لقوا إيه؟ ثعبان سام poisonous snake يعني ثعبان سام في خيمتهم. tent يعني خيمة. رقم 8. The teacher said that we should never space her while she is talking. Explain, talk, tell, interrupt. الإجابة تبقى interrupt يعني يقاطع. interrupt. يبقى المدرس قال لنا أو المدرسة هنا بقى إن المفروض ما نقاطعهاش وهي بتتكلم. رقم 9. In zero space things that are not attached to something start to float around. Temperature, gravity, heat, weather. يبقى in zero gravity في بيئة انعدام الجاذبية zero gravity. الأشياء التي لا تتوصل أو غير متصلة بشيء تبدأ في الطوفان. تبدأ في الطوفان أو الطفو يعني معناها تلاقيها قبت لفوق كده وتتحرك لوحدها. لازم تكون حاجة متوصلة كده. تمام. في الفضاء طبعا يعني عشان zero gravity. رقم 10. Air space is usually high in good weather and low in bad weather. Press, pressed, pressure, pressurized. وعايز يقول الضغط الهواء. ضغط الهواء اسمه air pressure. دايما مرتفع في الطقس الجيد ومنخفض في الطقس السيء. رقم 11. The shopkeeper space to call the police when the man refused to pay. Threatened, advised, discussed, replied. يبقى threatened يعني هدد. يبقى صاحب المحل هدد او البائع في المحل هدد انه يتصل بالبوليس لو الراجل رفض انه يدفع. refuse يعني يرفض. 12. Ambulances drive very fast when there is a or an space. Rain, emergency, race, flow. طبعا الإجابة تبقى emergency يعني طوارئ. وكلمة emergency جاية من الverb emerge يعني حاجة appear suddenly. حاجة بتظهر مرة واحدة مثلا from hidden place من مكان خفي أو dark من ضلمة مثلا. تمام. يعني حاجة بتظهر مرة واحدة وبالتالي الطوارئ حاجة بتظهر مرة واحدة محدش بيبقى عامل حسابها فتبقى طوارئ emergency. لازم تحفظ الكلمة بالderivatives أو المشتقات بتاعتها عشان تفرق معاك أول الحتة دي. تمام. طيب ترجمة الجملة بقى. ambulances اللي هي سيارات الإسعاف تقود بسرعة لما يكون في طوارئ. رقم 13. If you like working with electrical goods you should become an space artist, actor, electrician, author. أكيد هتبقى electrician. تمام. لو أنت بتحب تتعامل مع البضائع الإلكتريكال اللي كهربية يجب أن تصبح كهربائي. رقم 14. My brother wants to become a space أو politics, political, politician. طبعا الشخص نفسه بيعمل بالسياسة اسمه politician. يبقى الإجابة تبقى politician. لكن political دي صفة لكلمة politics السياسة فتبقى political وبعدها اسم. تمام. ما ينفعش apolitical واسكت. politics اللي هو علم السياسة هو أنا مش محتاجه كمعنى زائد ما ينفعش أقول قبله apolitics أصلا يعني. تمام. نفس الكلمة apolitic نفس الكلمة political محتاجة اسم. صفة محتاجة اسم. 15. After studying ancient history Mona became an space author, archaeologist, applicant, actor. خلي بالك بعد دراسة الايه الهيستوري التاريخ يبقى بعد دراسة التاريخ القديم فمنى عايزة تصبح ايه او اصبحت ايه بقى archaeologist عالمة آثار. We want to buy some medicine from the space. يا ترى بنشتري الميديسين من فين؟ من from the chemist الصيدلي. تمام. رقم 17. Magdi Yaqub's heart space succeeded in establishing a center in Aswan. Company, party, corporation, foundation. طبعا الإجابة تبقى foundation يعني مؤسسة. يبقى مؤسسة مجدي يعقوب للقلب نجحت في تأسيس فرع أو مركز لها في أسوان. رقم 18.
Farmers are moving away from the use of space and pesticides. Chemicals, alchemy, chemistry, chemist. طبعا إجابة chemicals المواد الكيميائية. يبقى farmers الفلاحين بينتقلوا بعيدا، يعني بيخففوا من حاجة، من استخدام الايه بقى، من استخدام المواد الكيميائية والمبيدات الحشرية. pesticides يعني مبيدات حشرية. كلمة alchemy و chemistry هما الاتنين معناهم الكيمياء، لكن alchemy ده مسمى قديم أو الاسم القديم لكلمة الكيمياء. رقم 19. Scientists are paid to space new medicines every year to help people. Do, have, take, develop. يبقى الإجابة تبقى develop يعني يطور. يبقى العلماء يدفع لهم لكي يطوروا أدوية جديدة كل عام لتساعد الناس. 20. Novels are usually works of space, but they are often based on real life. Fiction, fictional, fact, reality. طبعا الإجابة هتبقى fiction يعني الخيال. يبقى novels الروايات هي عادة أعمال من أعمال الخيال، ولكنها غالبا ما تكون مبنية على الحياة الحقيقية. يعني مش بتقول أحداث حقيقية، لا، هو بيتكلم عن الحياة نفسها لكن بأشخاص خيالية، أشخاص مش موجودة في الحقيقة، أو يفترض قصة شبه قصة في الحقيقة. تمام؟ رقم 21. This job requires someone with good communication skills who can speak and write fluently in Arabic and English. Skills, ideals, publicity, achievement. طبعا الإجابة هتبقى skills. يعني الوظيفة دي تتطلب requires يعني تتطلب شخص بإيه بقى؟ بمهارات تواصل جيدة. good communication skills مهارات تواصل جيدة، والذي يستطيع أن يتحدث ويكتب بطلاقة في اللغة العربية والإنجليزية. يبقى كلمة بطلاقة يعني fluently، وجاي من fluent. fluent يعني طليق أو فصيح. fluently يعني بطلاقة أو بفصاحة. رقم 22. We can no longer have confidence in the quality of the air we space. Breath, breathe, take off, take out. طبعا الإجابة breathe يتنفس. We can no longer يعني نحن لم يعد أو لا يعني لا نعد نمتلك confidence اللي هي الثقة في جودة الهواء الذي نتنفسه. طبعا هنا breathe يتنفس عموما، سواء breathe in و breathe out اللي هو ايه الشهيق والزفير. تمام؟ breathe in يعني الشهيق، breathe out يعني الزفير. وطبعا الاسم منها التنفس او النفس نفسه اسمه breath، يبقى ننطقه breath اخره ث، لكن هنا breathe عندك لونج اي وكمان ذ. رقم 23. One tire of my car is flat. I have to space it with another one. Buy, replace, place, display. طبعا الإجابة تبقى replace يستبدل replace. one tire يعني إطار من أطر السيارة بتاعتي، قصده العجلة يعني. is flat flat يعني المعنى الحرفي ليها مسطح أو مستوي. يبقى أكيد العجلة لما تبقى flat معناها إيه؟ مستوية بالأرض، يعني إيه؟ نايمة، العجلة نايمة. لذلك I have to يجب أن أستبدلها بأخرى. رقم 24. I space if I'll recognize Harry after all these years. Wonder, exclaim, wonder, announce. طبعا انا تجنبت النطق الامريكان لكلمة wonder اللي هي المفروض تبقى ووندا، بريتش ووندا، امريكان واندر. تمام؟ واندر. تجنبت واندر عشان ما تلخبطش ما بينها وبين وندر، بس الفرق واضح. في كلمة يتعجب او يتساءل اسمها wonder، اول مقطع one، لكن التانية اول مقطع وا بالامريكان، وا مش وان، مش وان. تمام؟ اللي هي ايه؟ ووندا او واندر اللي هي يتجول. تمام؟ يبقى احنا محتاجين كلمة wonder يعني يتساءل.
يبقى أنا أتساءل if I recognize، هل أنا أو يا ترى أنا هعرف أتعرف على هاني، هتعرف على هادي بعد all these years، بعد كل المدة الطويلة دي أو السنوات الطويلة دي. رقم 25 when I was at school I always spaced my bag before going to bed. looked researched checked saw. يبقى الإجابة تبقى checked. يبقى when I was at school لما كنت في المدرسة زمان وأنا صغير يعني كنت دايما بفحص شنطتي قبل ما أروح أنام. تمام كده، يعني بتأكد من حطيت المقلمة والأقلام والكتب وهكذا. رقم 26 My uncle who is a businessman makes about 20 business space a year. trips discoveries picnics voyages. طب الإجابة هتبقى trips. trips يعني رحلات، وقلنا رحلات قصيرة للعمل وما شابه. تمام. يبقى عمي اللي هو رجل أعمال بيعمل تقريبا 20 رحلة عمل في السنة. 20 business trips a year. 27 avoid snakes because they may be space. poison infectious poisonous affected. طبعا الإجابة تبقى poisonous يعني سام. يبقى تجنب الثعابين. avoid يعني يتجنب أو يتلاشى. تجنب الثعابين لأنها ممكن تكون سامة. طيب كلمة poison يعني السم نفسه، السم. تمام. infectious يعني معدي، مش محتاجينها خالص هنا. affected يعني متأثر. تمام. طبعا infected يعني ايه؟ معدي، لكن او اسف معدي يعني مصاب ملوث infected، لكن infectious يعني معدي. هدي المعدي. خلاص. رقم 28 The accident space at 8 o'clock when everyone was on their way to work occurred took came caused. طبعا هو عايز يقول ان الحادثة حصلت الساعة 8 وحصلت الحادثة occurred او happened او took place. تمام كده. يبقى الحادثة حصلت الساعة 8 لما كان كل واحد في طريقه إلى العمل. رقم 29 My favorite space when I play football is goalkeeper. place point location position. طبعا الإجابة تبقى position لأن قلنا position تنفع مركز لاعب في الملعب، غير معانيها التانية اللي هو مركز اجتماعي وظيفة موضع وهكذا. تمام. يبقى المركز المفضل ليا لما ألعب كورة هو حارس المرمى. The batteries of these torches must be spaced for 6 or 7 hours. recharged bought sold mended. طبعا الإجابة تبقى recharged. recharge يعني أو recharged يعني يتم إعادة الشحن. يبقى هذه البطاريات لهذه المصابيح يجب أن إيه؟ recharged. طبعا هنا قصده المصباح اللي هو إيه؟ الكشاف، يعني الكشافات. تمام. must be recharged يعني المفروض نشحنها لمدة 5 أو لمدة 6 أو 7 ساعات. رقم 31 The boat was smashed by a huge space. Thankfully no one was injured. thunder wages waves wolves. طبعا الإجابة هتبقى waves الأمواج. يبقى القارب تم تحطيمه بواسطة الأمواج العاتية أو الضخمة. thankfully يعني شكرا لله، يعني لحسن الحظ. تمام. no one was injured لا أحد أصيب. كلمة wolves جمع wolf اللي هو ذئب. wages جمع wage يعني أجر. thunder اللي هو الرعد. 32 This book is full of interesting space about the World Cup. facts teams novels fictions. طبعا الإجابة تبقى facts يعني حقائق facts. يبقى هذا الكتاب مليء بالحقائق الشيقة عن كأس العالم. 33 Arthur C. Clarke أو Clarke، طبعا هي بنطقها Clarke أفضل. Arthur C. Clarke was
the space of a science magazine as well as writing articles and stories. Musician, editor, seller, artist. طبعا نفس الجملة اللي في النص بالظبط هتبقى editor يعني محرر. يبقى آرثر سي كلارك كان محرر لجريدة أو مجلة علمية as well as أيضا writing articles أيضا كتابة المقالات والقصص. رقم 34 سمير felt lost as he was living in a or an space city. Inside, curious, nearby, strange. طبعا الإجابة strange يعني غريب. يبقى سمير felt lost حس إنه كده تايه as he was living حيث أنه كان يعيش في مدينة غريبة. كلمة curious يعني فضولي بيحب يسأل كتير يعني. 35 There was a meeting to space trade between Egypt and China in a wide scale. Reduce, charge, and promote. الإجابة هتبقى promote و promote هنا معناها يعزز أو يقوي وليس يرقي. تمام؟ يبقى كان هناك اجتماعا لتعزيز أو تقوية التجارة بين مصر والصين على نطاق واسع. In a wide scale أو in a large scale الاتنين صح على نطاق واسع. A large scale أو a wide scale. 36 We believe that all governments should support and invest in space research. Science, scientist, scientific, scientifically. طبعا احنا عارفين بحث علمي يعني scientific research. طبعا دي أكثر شهرة. We believe that نحن نؤمن بأن كل الحكومات يجب أن تدعم support and invest وتستثمر في البحث العلمي. 37 NASA is planning to send more and more spaceships space for into at about. طبعا الإجابة هتبقى into يعني إلى الفضاء. وكالة ناسا تخطط لأن ترسل أكثر أو المزيد والمزيد من المركبات الفضائية إلى الفضاء. وكلمة ناسا ده اختصار ل National Aeronautics and Space Administration. National Aeronautics يعني أو Aeronautics بالبريتش اللي هو يعني علم الطيران أو فن الطيران. National طبعا القومي and Space Administration وإدارة الفضاء. فخدنا N من National وخدنا A من Aeronautics وخدنا S من Space وخدنا A من Administration. طبعا دي معلومات إضافية اللي عايز يكتبها يكتبها واللي مش عايز يكتبها ما يكتبهاش. رقم 38 The young man will be in a space for the rest of his life after the accident. Wheelchair, armchair, stick, bench. طبعا الإجابة تبقى wheelchair يعني كرسي متحرك. الشاب هيفضل قاعد في كرسي متحرك طوال حياته أو بقية حياته. The rest يعني بقية حياته بعد الحادثة. 39 The room filled with smoke and it has become difficult to space. Breath, breathe, breathe, blaze. طبعا الإجابة هتبقى breathe يتنفس. يبقى الحجرة اتملت بالدخان وكان من الصعب إنك تتنفس. The police are looking for the two girls who space while walking home from school. Appeared, missed, disappeared, lost. طبعا الإجابة هتبقى disappeared يعني اختفوا. يبقى الشرطة بتبحث عن البنتين اللي اختفوا أثناء ما كانوا راجعين من المدرسة أو راجعين البيت من المدرسة. تمام رايحين البيت من المدرسة. رقم 41 Mother asked my little brother if he needed any help space his maths homework. For, about, with, at. احنا قلنا يساعد في شيء help with. يبقى الأم طلبت من أخويا أو سألت أخويا الصغير لو هو محتاج أي مساعدة في واجب الرياضيات. 42 Unfortunately the doctors spaced to save the injured man's life. Past,
succeeded managed failed. طبعا الإجابة هتبقى failed لأن هو بيقول لك unfortunately يعني لسوء الحظ الدكاترة أو الأطباء فشلوا في إنهم ينقذوا حياة الرجل المصاب. رقم 43 We were surprised to hear such a or an space question coming from a very small child. Intelligent, stupid, obvious, single. طبعا الإجابة تبقى intelligent يعني احنا كنا مذهولين ان نسمع مثل هذا السؤال الذكي من طفل صغير. كلمة obvious يعني واضح يعني very clear. 44 The boy was hurt when the car spaced forward at a great speed, moved, walked, crept, flew. طبعا الإجابة تبقى moved يعني تحركت. يبقى الولد اتعور أو اتصاب لما العربية تحركت إلى الأمام بسرعة عالية. طبعا كلمة crept الماضي من creep C-R-E-E-P يعني to move carefully يعني تتحرك بحرص يعني عكس المعنى تماما. 45 Being a doctor was my best dream. That space true. Came, went, got, fell. طبعا احنا بنقول come true يعني يصبح حقيقة يتحقق يعني يبقى came true. 46 I've made a space of the main points in the minister's speech. Detail, book, summary, rumor. طبعا الإجابة تبقى summary يعني ملخص والفعل منها summarize. I've made a summary يعني أنا عملت تلخيص للنقاط الرئيسية اللي هو main points النقاط الرئيسية in the minister's speech في كلام أو خطاب الوزير minister. كلمة rumor يعني إشاعة تمام. detail يعني تفاصيل. 47 This sign warns people not to touch these electric space wires ropes stakes poles. طبعا الإجابة هتبقى electric wires معروفة أسلاك كهربائية تمام. هذه الإشارة أو اللافتة تحذر الناس بأن لا تلمس هذه الأسلاك الإلكترون أو الكهربية مش الإلكترونية. electric يعني كهربي electronic اللي هي إلكتروني. 48 نقط intelligence is the science of how to make computers do things that usually need human intelligence. normal artificial natural industrial. طبعا الإجابة هتبقى artificial واحنا واخدين artificial intelligence يعني الذكاء الاصطناعي هو علم فيه نجعل الحواسيب الآلية أو الكمبيوترات يعني تفعل أشياء عادة ما تحتاج الذكاء البشري أو الإنساني. كلمة industrial يعني صناعي جاي من industry صناعة. 49 The space of the book is that it is written in a rather boring style. Upside, advantage, merit, downside. طبعا الإجابة هتبقى downside يعني الجانب السيء اللي هو كأنها تساوي disadvantage يعني بالظبط. لكن كلمة merit أو advantage معناها إيه؟ معناها مميزات أو ميزة تمام؟ يبقى الجانب السيء أو العيوب أو عيب هذا الكتاب أنه مكتوب بطريقة مملة جدا. 50 A space is a vehicle that travels into space and back to Earth and lands like a plane. Shuttle, rocket, wheel, station. طبعا الإجابة هتبقى shuttle يعني مكوك الفضاء. خلي بالك كلمة shuttle كفعل يعني يسافر ذهابا وإيابا وكاسم ممكن نستخدمها أتوبيس نقل shuttle bus أتوبيس إيه نقل. وبالتالي شاتل أو سبيس شاتل يعني مكوك الفضاء اللي هو بيروح وبيرجع وبيعمل هبوط وهكذا. لكن الروكت الصاروخ ما بيعملش هبوط هي مرة واحدة بيطلع وخلاص. لذلك هنقول ان مكوك الفضاء هو مركبة vehicle مركبة that travels into space بيسافر الى الفضاء and back to earth ويرجع مرة تانية للكرة الارضية and lands ويهبط like a plane كأنه طائرة.
رقم 51. Only 12 of the 140 passengers on the plane space the crash. Succeeded, passed, survived, failed. طبعا إجابة survived يعني نجا من. يبقى 12 من 140 راكب فقط على الطائرة نجوا من حادثة التحطم. The street is named space the famous South African leader Nelson Mandela at, before, on, after. احنا قلنا يسمى على اسمها named أو is named after. The street is named after. سمي الشارع على اسم القائد الجنوب أفريقي المشهور نيلسون مانديلا. 53. Most young men and women keep in touch with their friends through social space, studies, chats, media, videos. طبعا تبقى السوشيال ميديا مواقع التواصل الاجتماعي. يبقى معظم الشباب والنساء يتواصلون مع أصحابهم من خلال وسائل التواصل الاجتماعي. 54. The footballer had to be taken by space to hospital after he was injured in the match. Taxi, boat, vehicle, ambulance. طبعا الإجابة تبقى ambulance سيارة الإسعاف. يبقى لاعب كرة القدم كان يجب أن يؤخذ بواسطة أو وجب أن يؤخذ بواسطة سيارة الإسعاف إلى المستشفى بعدما أصيب في الماتش. 55. Astronauts are trained on space in spaceships because of lack of gravity. Floating, diving, flying, sinking. طبعا الإجابة تبقى floating. يعني رواد الفضاء بيتدربوا على إيه؟ الطفو تمام في المركبات الفضائية بسبب افتقارهم أو نقص الجاذبية. تمام. 56. We can space the energy that food provides in calories. calories اللي هي السعرات الحرارية. تمام. count ولا measure ولا extract ولا appreciate. طبعا الإجابة تبقى measure يعني يقيس. كلمة extract يعني يستخلص أو يستخرج. appreciate يعني يقدر. count يعد. طبعا يعد ما ينفعش طبعا الطاقة نعدها. تمام. يبقى نقيسها measure. يبقى نستطيع أن نقيس الطاقة that food provides in calories اللي ينتجها أو يوفرها الطعام في صورة السعرات الحرارية. تمام. 57. Applicants of the job should have training and space experience in electronics, practical, valueless, horrible, terrible. طبعا الإجابة تبقى practical يعني عملي. يبقى المتقدمين للوظيفة ينبغي عليهم أن يكون لديهم تدريب أو ينبغي أن يكون لديهم تدريب وخبرة عملية في مجال الإلكترونيات. 58. One of the best ways of reducing space is to use cars less. Population, warming, pollution, heat. طبعا الإجابة تبقى pollution يعني التلوث. واحدة من أفضل الطرق لتقليل التلوث هو أن نستخدم السيارات أقل أو استخدام أقل للسيارات. 59. A space is a shelter consisting of a sheet of cloth supported by poles and ropes used for camping. Cottage, lodge, castle, tent. طبعا إجابة tent يعني خيمة. يبقى الخيمة هي ملجأ أو مأوى يتكون من ملاية أو قطعة من القماش مدعومة بواسطة poles الأعمدة and ropes والحبال تستخدم لعمل معسكر. 60. Facebook and Twitter can help you if you space contact with a friend or neighbor. Lose, miss, break, remember. طبعا الإجابة هتبقى lose. الفيسبوك وتويتر ممكن يساعدك لو انت ايه بتفقد التواصل مع ايه كونتاكت هنا يعني مثلا معكش رقم تليفونهم وهكذا صديق او جار friend or neighbor وبالتالي بتبحث عنه في الفيسبوك وتويتر وتبدأ تتواصل معه. تمام. في النهاية أحب أقول لكم أنا متأسف جدا الفيديو ده مش طالع كويس جدا.
بسبب ان انا تعبان وكده، ما زلت تعبان، بس بصراحة انا ما استنيتش لغاية ما اخف 100%، لاني حسيت انها اتأخر قوي. تمام. وبالتالي هتلاقيني مش مركز قوي في الفيديو، زائد اني كمان الله يعلم طبعا انا ازاي عملت الفيديو ده، كل شوية اتعب اكح وهكذا، وقف وهكذا وعيد وهكذا. فمعذرة يعني لو كان الفيديو ده ايه طلع بالشكل ده. يلا اشوفكم على خير في فيديو افضل ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.